بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. الملك السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. هو يسبح له ما في السماوات والأرض وهو
العظيم